باهي. باش ناخذ يا نور تابلو. عندي مثلا ديزون في وعندي جارسون. باهي. في اللي فيه وجارسون عندي مثلا ديزون عباد تعمل جيمناستيك. بون نبدلوا الحرف. عباد تلعب تنس وعباد تلعب فوتبول. باهي ولا؟ باهي. لهنا اون فا دير اللي فيه مثلا عندي اون توتال عندي مثلا 29 فيه. باهي ولا؟ فيهم 14 يلعبوا تنس و15 يلعبوا فوتبول. باهي. ونقولوا عندنا 31 garçons فيهم مثلا 11 يلعبوا تنس و20 يلعبوا فوتبول. فاهمين ولا؟ باهي. لهنا باش يكون عندي زاد توتال. التوتال هذايا 14 و 11 هو التوتال نتاع شكون؟ توتال متاع العباد اللي الكل يلعبوا تنس بينات اللي الفي يلعبوا جارسون. تنس دونك اللي هما 25. باهي. وعندي التوتال نتاع اللي شنو؟ يلعبوا فوتبول اللي هما قداش؟ تاع فوت دونك اللي 30 هما يطلعوا 35. 35. توتال لهنا باش نلقى 25 و 35 35 هما 60 وباش نلقى 29 و 31 هو 60. باهي ولا؟ فهم لي التابلو هذايا بالكدا. 60 باهي. لهنا باش نجي نقول باش نركز على هذوما اللي موجودين لهنا اللي هما قداش هذوما؟ 14. 14 هذوما شنو هما نور؟ شنو يعملوا ال 14 هذوما؟ 14 c'est le nombre de filles يلعبوا تنس. صحيح. 14 le nombre de filles يلعبوا اللي تنس. يلعبوا تنس معناتها في اه اي تنس. filles فاهمين يجوا ولا؟ تنس. باهي. معناتها مهم. كلمة اي مهمة برشا. معناتها في اي جو او تنس. باهي. في المات الفي الاي نعوضوها بالانتر. فاهمين ولا؟ معناتها كي نقول عندي زوز مهم. مجموعات عندي مجموعة A ومجموعة B. تذكروا المجموعات ولا؟ ايه باهي. عندنا عناصر في المجموعة A. صلح هذه شوية. وعندي عناصر في المجموعة B. العناصر اللي موجودين في A A B شنو هما قداش؟ موجودين في A A B معناتها à la fois ils appartiennent à A دو et à la fois appartiennent à B. قداش من عنصر عندي؟ او في بي اللي هما قداش؟ زوس اللي هما الزوز هذوما. دونك هذايا الانترسيكسيون. دونك اللي لهنا هما هذوكم. باش نقول النومبر ديليمون نكتب كاردينال. معناتها كاردينال دو ان انتر بي هما دو زيليمون. كي نقول كاردينال معناتها قداش عندي من عنصر في ا انتر بي. حبيت نقول لك اللي كي نقولوا مثلا اكس ابارتيان ا اي اكس ابارتيان ا بي شنو نقصدوا بها؟ نقصدوا بها اكس ابارتيان لشنو؟ ا انتر بي. متفاهمين ولا؟ معناتها وين نستعمل كلمه بي اي شنو عندي؟ ايه عندي انترسيكسيون. واضح لحد الان ولا؟ مهم. باهي. تشوف باش نكملوه الدرس وباش بقدرة ربي تشق فترك اليوم وانت فاهمه البروبا كونديسيونيل تقول يا مسهلها. باهي. دونك لهنا اذا كان انا باهي اذا كان انا يا نور عندي مثلا في القسم 50 تلميذ فيهم مثلا 45 نجحوا. قداش البروبابيليتي نتاع اللي نجحوا؟ هما 90 و 45 نجحوا. لا لا هما 50 تلميذ منهم 45 نجحوا. 50 هما 50 تلميذ فيهم 45 probability. probability هي قداش تاع اللي نجحوا؟ باهي. اعطيني البورسنتاج نتاع اللي نجحوا. تحب تحسب النسبة نتاع اللي نجحوا شنو تعمل؟
عندك باهي. 45 من قداش؟ لحظة برك نعرف اللي كل ساعة. باهي. عندك 45 من 50. 45 على 50 فوا دونك 100. إذا 50 هي 100 فوا دونك هذايا 100. شنو فوالا. تعطيك؟ هذايا تعطيك لو بورسنتاج دو لا ريوسيت تاع النجاح، نسبة النجاح. قداش واحد نجحوا على شنو؟ اها. نومبر توتال. إذا كان باش نحكي بروبابيليتي توتا. باش نعمل 45 على 50 من غير ما نضرب فوا 100. فهمتي ولا ما فهمتنيش؟ داكوغ. باهي. اها. دونك لهنا اذا كان نحب نعرف لا بروبابيليتي نتاع اللي يلعبوا تنس وبنات فرد وقت، هي قداش لا بروبابيليتي؟ لا بروبابيليتي نتاع اللي يلعبوا تنس باش تطلع انتر في باش قداش تطلع حد 14 من sur طفله تلعب 29. تنس وقداش حد من طفله وتلعب تنس؟ طفلة يلعبوا تنس 14 هاي دونك 14 وعنا قداش؟ 29 طفلة. donc 14 sur 29. لا لهنا نور نعملوا 14 sur 14. 29 ليه؟ 14 على النومبر توتال نتاع التلامذه. فهمتي ولا ما فهمتنيش؟ داكوغ. معناتها في القسم انا شنو عندي في القسم؟ اي. في القسم عندي 60 تلميذ، فيهم بنات تلقاها طفله وتلعب تنس، طفله وتلعب تنس، طفله وتلعب تنس. شنو هي البروبابيلتي نتاع تكون طفله تلعب تنس؟ هي قداش عندي من طفله تلعب تنس وطفله على نومبر توتال. فهمتني ولا؟ لهنا اها. شنو باش نكتب؟ باش نكتب البروبابيلتي هي شنو هي؟ كاردينال دو تي انتر اف، معناتها قداش عندي من اليمون في التنس والفي على شنو؟ على الكاردينال دو اوميغا. شنو نقصد به الكاردينال دو اوميغا؟ هو لي نومبر، لو نومبر توتال الكل اللي هو قداش نومبر توتال؟ لو نومبر توتال نتاع الوحدين اللي هو قداش؟ اللي هو 60. 60. دونك لهنا اللي هو 14 60 لو نومبر دو. probabilité هي 14 sur 60. فاهمين ولا؟ باهي. اعطيني توا اها. دونك هذايا تنس في هذايا باش نبدلها سبور، هذايا فوتبول باش ما توليش عندي اف اف. نقولوا فولي. باهي. اعطيني لا بروبابيليتي نتاع اف انتر في. شنو نقصد لهنا اف انتر في؟ ça va être قداش من طفلة يلعبوا فولي. دونك قداش من طفله يلعبوا فولي، قداش البروبابيليتي نتاعهم؟ هي قداش عندي من طفله يلعبوا اها. فولي. دونك اف انتر euh, في 15 sur 60. très bien على كاردينال دو اوميغا اللي هي 15 sur sur quart de méga. 60. باهي. sur 60. باهي. نجم زاد نخرج كاردينال دو شنو؟ دو مثلا جي انتر تي. جي انتر تي هو شنو؟ probabilité سمحت. 11 probabilité sur هو 11 الولاد اللي يلعبوا تنس. دونك probabilité نتاعهم هي قداش عندي من واحد غارسون ويلعب تنس على شنو؟ garçon يلعب تنس على النومبر 11 sur توتال 60 اللي هي 11 sur un 60. nombre de total باهي. شنو sur نجم نطلع 60. اخر انترسيكسيون؟ نجم نطلع garçon يلعبوا فولي. واحد دونك بي دو غارسون انتر في هي كاردينال intervalle دو جي فولي. انتر في سور كاردينال دو اوميغا cardinal اللي هي oméga. غارسون ويلعبوا اللي فولي. تطلع 20 sur 60. دونك 20 sur 60. باهي. sur 60. باهي لحد الان واضحين ولا إيه؟ واضحين لنا؟ باهي. توا لهنا باش نشوفوا probability اخرى. أي.
نحب نشوف قديش عندي من طفلة تلعب تنس. دونك لا بروبابيليتي تاع تنس ساشون اللي هي طفلة. قداش عندي من واحد يلعب تنس ساشون شنو؟ ساشون اللي هي طفلة. أنا الكلاس نتاعي كيفاش مقسم؟ مقسم في garçon هكا ولا؟ نور اها صوتي خلط لك مخر شوية، وي تسمع فيا؟ ليه ما سمعتنيش ما معناتها. سمعتني باهي. لهنا أنا الكلاس كيفاش مقسم نور؟ ليه سمعتك جست باهي. كيفاش مقسم لهنا الكلاس نور؟ مقسم مقسم على ولاد ولاد وبنات. مقسم على ولاد وبنات باهي. كي نقول بي دو اها تنس ساشون اف. وفما التقسيمة الثانية في نفس الولاد. باهي. خلينا هذايا ترى فيها بي دو تي ساشون اف. تي أيه ساشون اف. شو معناتها تي ساشون اف؟ معناتها جو في اليميني لي غارسون. وين باش ندخل؟ باش ندخل اللي فيه اكا هو، ونشوف اها قداش عندي فيهم من طفله تلعب تنس. نعاود. معناتها اها انا هنا بي دو تنس ساشون في، معناتها نحب نعرف البروبابيليتي نتاع اللي يلعبوا تنس ساشون اللي هما شباههم، اللي هما بنات اللي هما بنات. دونك شنو باش نعمل أيه لهنا؟ ما أيه عادش باش ندخل للكلاس الكل، وين أها باش ندخل؟ جوست البارتي اللي فيها بنات جوست بارتي اللي فيها ويلعبوا بنات. وباش نشوف فيهم قداش من واحد يلعب اها تنس. هذيك بي دو يلعب تي تنس يلعب تنس. دونك بي دو تي ساشون في. دونك انا لهنا شنو باش نعمل؟ هي الاتيغال 14 اللي هما يلعبوا تنس وطفله. اما ما عادش باش نقسم على 60. على قداش باش نقسم؟ باش نقسم على 29 علاش باش نقسم على 29؟ على خاطر هذوكم النومبر توتال نتاع البنات في الكلاس ونحنا خاطر انا قاعدين نحسبوا لهنا جوست شنو قلت؟ في قلت البنات هاي ساشون اللي هما دي في. معناتها انا شو عملت لهنا؟ قسمت القسم ولاد. وي معناتها جيت الاولاد حطيتهم في ساله، وجيت للبنات حطيتهم في ساله. قداش حطيت البنات؟ قداش حطيت من طفله في الساله؟ حطيت 29 طفله. وشنو شفت؟ شفت قداش فيهم من وحده 29 طفلة تنس. اها واضح ولا؟ باهي. اعطيني اها هذايا ما تغلطليش فيها. اعطيني بي دو فولي ساشون اف. البروبابيليتي نتاع اللي هي تكون تلعب فولي ساشون اللي هي في. باهي تطلع 15 sur 29 تري بيان. باهي probabilité نتاع البنات هذوك. باهي باهي. توا اعطيني لا بروبابيليتي نتاع اف ساشون تي. لان شنو معناتها؟ معناتها باش نقسم باش نقسمهم كيفاش؟ جماعه اللي يلعبوا تنس وحدهم، وجماعه اللي يلعبوا فولي وجماعة اللي يلعبوا فولي وحدهم وحدهم. وين باش ندخل؟ ما يساشون وحدهم هي ولا لا؟ اها باش ندخل اللي يلعبوا تنس ونشوف فيهم تنس الكل قداش من اللي واحد. هما 25 صحيح. ونشوف فيهم قداش فيهم من طفلة طفل. معناتها في اللي يلعبوا تنس الكل قداش عندي من طفل. دونك شنو هي البروبابيليتي هذيك؟ اها قداش البروبابيليتي هذيك؟ البروبابيليتي ديك باش تطلع 14 sur 25 14 sur 25. Donc très bien, très sur bien, 25 très bien. هاك تفهم تبارك الله عليك يا نور. والله تبارك الله عليك. Mais qu'est-ce باهي. que tu fais ça ليه en fait كي مثلا في probabilité والكومبلكس عندي باز من جوست كي عندي برشا ما عاودتش قريتهم وكل شيء دونك اللي باهي. توا شفنا مش نسيتهم مي اللي ما عادش نخدمهم باهي. خلينا نشوفوا اف ساشون اللي هما يلعبوا فولي.
في sachant اللي هما يلعبوا فولي. تطلع 15 sur 35. Donc خاطر عندنا 35 يلعبوا فولي en tout وعندنا 15 filles يلعبوا فولي. Donc 15 sur 35. Ben, ما تغلطيش في هذوما كاملين. تك تك. اعطيني P de garçon sachant V. تطلع 20 sur 35. Très bien. 20 sur 35. اعطيني P. اعطيني P de tennis sachant garçon. P de tennis sachant garçon تطلع بركة تطلع 31 sur تطلع 11 sur 31 ça va. Très bien. 31. Très bien. Ben. اعطيني P de tennis. P de tennis تطلع 20 تطلع 35 25 سامحني. 25 من قداش؟ هما 25 واحد يلعبوا تنس صحيح. 25 من 60. 25 من 60. 25 من 60. باهي. اعطيني بي دو فولي. 35 sur 60. 35 sur 60. من 60. باهي. اعطيني بي دو تنس بي دو garçon. جست خبرك صحني خويا دخل البوكس يعني. باهي donc P de garçon تطلع 31 sur 60. 31 sur 60. و P de اش مازال P de fille. P de fille 29 sur 60. 29 sur 60. باهي. متفاهمين لحد الان ولا؟ باهي. لهنا نجم نجي انا نعمل اناغو بونديري. شنو فيها؟ احنا حطينا لي بروبابيلتي اللي نعرفوهم الكل. نجم نجي نقسم القسم نتاعي كيفاش نور؟ نجم نجي نقسمه في وغارسون. في garçon. دونك شنو مني باش نخرج؟ باش نخرج من في وغارسون. تفاهمين ولا؟ باهي. هنا كي نكتب تي في البروبابيلتي اللي باش نحطها لهنا هي شنو هي نور؟ البروبابيليتي الأولى باش تطلع لا ما تعطينيش probability. probabilité de F. نو العدد اللي باش تحطه لهنا هو البروبابيلتي نتاع اف. العدد اللي باش تحطه لهنا هو البروبابيلتي نتاع جي. داكور. العدد اللي نحطه لهنا هو البروبابيلتي نتاع شنو؟ F sachant T. لا هي لنا تي ومنين جايه؟ T sachant F. تي ساشون اف. ولا اللي باش نحطها لهنا هي شنو؟ V sachant F. اي بيان. واللي باش نحطها لهنا هي شنو؟ T sachant G. واللي باش نحطها لهنا هي شنو؟ V sachant G. تري بيان ما شاء الله. به والله فرحان بيك يا نور. توا نجم نقسم البوبولاسيون تاعي كيفاش؟ نجم نقسمها اللي يلعبوا تنس واللي يلعبوا فولي. Tennis يلعب فولي. باهي. دقيقة بالله.
دونك نور كيفاش باش تكون اللاغبغ نتاعي؟ باش تخرج كيفاش؟ مقسمة لجماعة يلعبوا تنس وجماعة يلعبوا فولي، هكا تنس ولا؟ وجماعة يلعبوا فولي. باهي. فولي. نعمل هك. اش عندي من جماعة التنس؟ عندي في وغارسون. البروبابيلتي اللي باش نكتبها لهنا وين حطيت لك نقطة هي البروبابيلتي نتاع شنو؟ باش تكون اف ساشون تي. هاي بيان. وين باش نحط نقطة على هنايا تو؟ هذيك باش تكون باش تكون اي قولها. لحظة برك تي. تي نورمالمون. لا بروبابيلتي نتاع يلعبوا تي. تنس. باهي. واللي باش نحطها لهنا؟ جي ساشون تي. هذه غاديك اف ساشون في. وهذه جي ساشون في. جي ساشون في. باهي. اخذ معايا دقيقة بالقانون. توا لهنا خلينا نخدموا على اللاغبغ الاولانية. باش نخدموا على اللاغبغ هذيا اللي هي اف جي تي في تي في. باهي. بي دو اف نعرفها ولا ما نعرفهاش؟ ديزون اللي هو عطاني نعرفها. اللي هي قداش بي دو اف؟ دونك هيك 35 سور 60 هكا ولا؟ اللي هي فوالا. باهي. لي بي دو جي. بي دو اف تطلع 29 sur 60. بي دو اف سامحني. بي دو اف 29 sur 60. تري بيان. والله يا نور ما شاء الله عليك والله. وان شاء الله تتنحى الكورونا نوليو نقراو بريزونسيال. قدرة ربي نعملوا حاجة باهية قدرة ربي. دونك لهنا الاف هي قداش؟ 29 تعال. sur 60. بي دو جي هي قداش؟ 31 sur 60. بي دو جي هي 31 sur 60. باهي. فما حاجة باش نلاحظها اللي كي نجمع هذا من الزوز قداش تعطيني؟ كي نجمعو هاذوكم الزوز باش يعطيوني 60 60 sur sur 60. 60 اللي هي 1. علاش؟ اسمها اف جي بوبولاسيون الكل اللي اللي هي هي وغارسون. فهمتي ولا؟ اللي هي 100% en termes de probabilité هي 1. باهي. وي. عندي تي ساشون اف. دونك تي ساشون اف هي قداش؟ 14 sur 29 هكا ولا؟ 14 sur oui sur 29 oui. وعندي التي ساشون جي. دونك تي ساشون جي. تي ساشون جي هي 11 sur 31. sur 31. 11 sur 31. باهي. دونك لهنا شنو هما les données اللي عندي؟ عندي بي دو اف بي دو جي بي دو تي ساشون اف وبي دو تي ساشون جي. باهي ولا؟ نحب نعرف يا نور. نحب نعرف البي دو تي. باهي. بي دو تي هي نعرفوها راهي 25 sur 60. لازمنا نلقاوها 25 sur 60 هكا ولا؟ باهي. بي دو sur تي. 60. باهي. بي دو تي انت باش تشوفها من القسم الكل هكا ولا؟ من الكلاس الكل. وي. معناتها انت شنو باش تعمل؟ باش تدخل للقسم الكل في اي غارسون وتشوف عندك قداش من واحد يلعب تنس، صحيح ولا؟ باهي. واللي هي قداش قلنا البروبابيليتي نتاعها جاوبتني عليها من بكري. قلت لي هي 25 واحد يلعبوا تنس على 60 اللي هو النومبر دي زيليف الكل، صحيح ولا؟ وي. باهي. توا شنو باش نقول؟ البي دو تي كوني انا باش ندخل للقسم مخلط ولاد وبنات باش نشوف شكون قداش من واحد يلعبوا تنس. شنو باش نقول؟ باش نقول يا اما يلعب تنس و اي سي اون في، يا اما
كوني انا باش ناخذ يا إما تلميذ يلعب يلعب تنس و تنس، سي ان غارسون. يا اما يلعب تنس اي سي ان غارسون. فاهمين ولا مش فاهمين؟ وي. باهي، باش نستعملوا لهنا فورمول صغيره، شنو تقول لنا؟ تقول لنا بي دو تي بي دو ا انتر بي هي حاجتين، يا اما بي دو ا ساشون بي، مادام ساشون بي دونك باش نضرب في البي دو بي، والا بي دو بي ساشون ا فوا قداش؟ فوا A بي دو ا، هذه الفورمول باش نستحقوا لها. فوا بي دو A كوا. وي. انا كي عندي ا اها. اللي نحطه لهنا هو شكون؟ ا وبي، هكا ولا سامحني، ا وي. ا وا باخ، هذا ا وهذا ماهوش ا، ولنا شنو باش يكون عندي؟ اللي باش نحطه لهنا واللي باش نحط النقطه الخضراء هذاك شكون؟ هذاك B ساشون A. وهذا شكون؟ هذاك بي دو A. دونك كي نضرب اللي عندي لهنا في اللي عندي لهنا هو شكون؟ شنو ضربت لهنا؟ ضربت بي دو بي ساشون ا فوا شنو؟ فوا بي دو A. اللي هو شنو يعطيني بي دو بي ساشون ا فوا بي دو ا؟ يعطيني لانترسيكسيون. معناتها كي نضرب هذا في هذا شنو يعطيني؟ الانترسيكسيون. يعطيني لانترسيكسيون. فهمتي ولا فهمتنيش؟ والا يبدا عندي اخ شنو في بي وبي باغ، وعندي لهنا ا، هذا شكون نور؟ A. هذا. هذاك بي دو A ساشون B. وكي نضربوا في هذا فوا بي دو بي. تولي هذاك بي دو B كوا، وتولي الانترسيكسيون نتاع بي دو B انتر انترسيكسيون A اللي هي ا نفس الحكاية. وبي انتر ا هي نفسها ا انتر بي. طب يا كومبري الحكايه هذيا ولا؟ اها. باهي. دونك لهنا اه. كي عندي انا كالشجره هذيك قدامي، يسوفي باش نضرب الزوز هذوما في بعضهم شنو يعطيني؟ لانترسيكسيون. دونك اون فا ابليكي الحكايه هذيا بي دو تي انتر اف. نعاود، احنا قلنا اللي يلعبوا تنس هما شكونهم؟ يا اما يلعبوا تنس وبنات، يا اما يلعبوا تنس واولاد. اها. دونك هي شنيا؟ باش نضرب هذا في هذا يعطيني تي انتر اف، ونضرب هذا في هذا يعطيني تي انتر جي. دونك لهنا اللي عندي هذايا هو شكون؟ تي ساشون اف فوا بي دو اف، واللي عندي لهنا تي ساشون جي فوا بي دو جي. دونك تي ساشون اف هي قداش؟ 14 sur 29. بي تي ساشون اف. 14 sur 29 fois 29 sur 60 اللي هي تيجال قداش؟ 14 sur 60. شكون اللي هي يدير 14 sur 60؟ 60. الانترسيكسيون تاع تي و اف. الانترسيكسيون تاع تي و اف. باهي، نرجعوا للتابلو نتاعنا اللي خدمناه من الاول. قداش قيناها بي دو تي انتر اف من التابلو؟ 14 sur 60. 14 sur 60 معناتها خدمتنا صحيح. باهي، بلوس شنو باش نعمل؟ بي دو تي سا شونجي فوا بي دو جي اللي هذه في هذه، دونك 11 sur 31 فوا 31 sur 60 اللي هي شنو باش تعطيني؟ 11 sur 60. شكون ال 11 sur 60؟ شكون ال 11 sur 60؟ ال 11 sur 60 هي الانترسيكسيون تاع تي جي. تي وجي. قول لي تي انتر جي. نطلعوا لهنا هي موجوده لهنا بي دو جي انتر تي هي 11 sur 60. sur 60. دونك لهنا طلعناها بالفورمول. دونك 14 sur 60 بلس 11 sur 60 هي قداش؟ 25
sur 60 اللي قلنا لازمنا نلقاوها. نذكر من الاول بي دو تي هاي بدريها بالاخضر هاي 25 sur 60. متفاهمين sur ولا 60. متفاهمين ولا ايه؟ باهي. Oui, monsieur, متفاهمين. توا نور نحبك وحدك تمل عليا الخدمه تاع البي 2 في. نحب نعرف البي 2 في هي شنو باش تكون البي 2 في؟ D'accord. P2V باش تكون ال P2V inter F صحيتك. plus le P2V inter G Très bien. اللي هي donc تطلع لنا P sachant P de V sachant F fois P de F plus plus P de V sachant G fois P de G. دونك لهنا لازمني عندي الفي ساشون اف والفي ساشون جي. دونك باش تولي لهنا في ساشون اف هي لهنا هي 15 sur 35 وفي ساشون جي زاد شفناها من الاول في ساشون جي. V sachant G باهي في ساشون جي ما عنديش اون سيبوز اللي ما عنديش. شنو لازم يعطيني يا نور تراه اذا كان ما عنديش في ساشونجي ينجم في الاكزرسيس شنو يعطيني؟ ينجم يعطيني خليها من بعد هذيك. اي باهي باش نشوفوا احنا الفي ساشونجي تراه اعطيني من تابلو في ساشونجي تراه من تابلو تغلطليش فيها. باهي من تابلو في ساشونجي تطلع 20 sur 31 ولا 20 sur 35 20 sur 35. علاش 35 هو التوتال نتاع الفولي راه انا منين باش نجيبهم؟ ندخل في 20 sur 31 mais لا 20 sur 31 هكا ولا؟ دونك لهنا شنو باش يعطيني؟ 31 شنو باش يعطيني؟ باش يعطيني 20 sur 31. نرجعوا تو وين كنا نخدم. sur 31. دونك شو تولي لهنا؟ في ساشون اف فوا بي دو اف هي قداش؟ هي 15. في استنى غلطنا. في ساشون اف هي قداش؟ انا غلطت. هي في ساشون اف هي قداش؟ باهي لهنا من غير ما نرجع في ساشون اف انا باش ندخل في وسط لي فيه هكا هو. اذا كان اللي يلعبوا التنس 14 sur 29 اللي يلعبوا الفولي قداش؟ هما اون توتال 15 sur 29. قداش؟ 15 sur 29. تري بيان. لازم التوتال نتاعهم ديما قداش هذوما؟ sur 29. لازم التوتال ديما 1. دونك في ساشون اف 29. فوالا. دونك لهنا في ساشون اف هي 15 sur 29. نقلتها بالغلط انا نقلت اف ساشون في. باهي دونك لهنا باش نرجعوا. دونك شو تولي لهنا 15 sur 29 fois قداش؟ fois 29 sur 60 plus 20 29 sur 31 fois 31 sur 60 اللي هي fois 31 sur 60. 15 sur 60
plus 20 sur اللي 60 هي 15 sur 60 و 20 sur 60. اللي هي قداش تعطيني 35 sur 60 اللي من الاول sur حددتها 60. بي دو في هي قداش؟ هي 35 sur 60. Oui. باهي هي توا نقسموا توا القسم نتاعنا اش نحبوا نقسموه؟ نحبوا نقسموه تنس وفولي. معناتها ما عادش غارسون اي في، وفي وسط التنس عندي اللي يعملوا اللي عندي ولاد دونك عندي les garçons les filles. غارسون ساشون اللي هما في وسط التنس، ولي في ساشون اللي هما يلعبوا تنس. عندي غارسون ساشون اللي يلعبوا فولي، وعندي دي في ساشون اللي يلعبوا فولي. شو نحب نطلع انا لهنا؟ نحب نطلع على البروبابيلتي نتاع الغارسون في وسط الكلاس الكل. باهي دونك لهنا باش نعمل لاغبون نتاعي. لاغبون نتاعي كيفاش باش يكون مقسم؟ تنس وفولي، هكا ولا؟ دونك تنس وفولي قداش عندي من تلميذ انا اون تو؟ عندي 60 تلميذ هكا ولا؟ اللي يلعبوا التنس قداش؟ هما 25. دونك 25 sur 60 و 35 sur اللي يلعبوا تنس 25. donc 25 sur 60 واللي يلعبوا فولي قداش؟ 35 sur 60 هكا ولا؟ 35 sur 60. وشنو عندي اخر؟ كي نحط لهنا اف وجي نحط لهنا اف وجي، اللي باش نحطوا لهنا وين حطيت نقطه هو شكون هذاك؟ سامحني مش تنجم تعاود الكيستيون خاطر من ميتي كنت تحكي معايا. باهي دونك لهنا قسمت الكلاس شنو فيه؟ تنس وفولي. دونك اللي يلعبوا 25 من 60 واللي يلعبوا الفولي قداش؟ 35 من 60. كي نعمل لهنا 35 من 60. باهي كي نعمل اف وجي هكا اللي باش نحطوا لهنا وين حطيت نقطه هذيك البروبابيلتي نتاع شنو؟ البروبابيليتي نتاع الاف ساشونتي اللي هي تطلع اللي باش نحطوا لهنا شنو؟ غاديك سي جي ساشونتي. واللي باش نحطوا لهنا اف ساشون في، وهذا جي ساشون اف هكا ولا؟ باهي وي دونك شنو عندنا؟ اف دونك اف خلينا نعاودوا نشوفوها من التابلو، خليك تمكن من التابلو. اف ساشون جي هما قداش؟ دونك مش اف ساشون جي عاد اف ساشون تي هما 14 من 25. اف ساش وي هما 14 من 25. اف ساشون تي هي 14 من 25. Donc 14 sur 25. G sachant T هي قداش؟ G sachant T هي تولي 11 sur 25. Très bien. وسي tout à fait logique على خاطر انا شنو عندي؟ عندي في وسط التنس 25 إلاف يلعبوا تنس. إذا كان 14 منهم يلعبوا إذا كان 14 منهم في دونك ال 11 الاخرين شنو باش يكونوا؟ غارسون هكا ولا؟ غارسون. باهي. وقداش عندي من واحد يلعب الفولي؟ الفولي عندي في 35 الفولي عندنا 35. 35 فيهم 15 من طفله. 35 يلعبوا الفولي،
فيهم 15 طفل، معناتها هذيك اف ساشون اللي هما يلعبوا Donc فولي 15, 15 sur 35 oui, donc وجي ساشون اللي يلعبوا 15 sur فولي 35. هي قداش هذا 20 جي ساشون في هي 20 sur 35. 20 sur 35. باهي. اش باش Sur نطلعوا توا 35. نطلعوا البي دو جي، نطلعوا البروبابيلتي نتاع الاولاد في القسم الكل. باهي. باهي. دونك في القسم الكل باش يكون ولد شنو يكون؟ تو باش ندخل لل60 ها؟ اي هيا باهي تطلع باهي بي دو جي دونك نعملو بي دو جي ساشون تي فوا بي دو شوي تي. شوي اعطيني عاد القاعده الاولانيه باللوجيك. يما طفل ويلعب تنس، يا اما يكون ويلعب طفل تنس يا اما ويلعب طفل يلعب فولي. يا اما يكون طفل ويلعب فولي. توا نحطوا الفورمول جي انتر تي هي شنو؟ قلنا هذه في هذه هكا ولا؟ اللي هي جي ساشون تي اللي هي تي بي دو جي ساشون تي فوا تي فوا بي دو تي بلس plus P de G sachant V fois P de V. Très bien. Donc, اللي هي G sachant T هي 11 sur 25 fois 25 sur 60 Fois plus تطلع 25 sur 60. 20 sur 30 Plus 15 sur 25 et 20 sur 30. fois 35. L'air de 20 sur 35. 20 hein? sur 35, hein. 20 sur 35. Très bien. Fois 35 sur 60. Donc, هذه تنحى هذه تنحى. قداش لازمنا نلقاو البروبابيلتي تاع لي غارسون كان خدمتنا صحيحه؟ كتبناها من الاول هي قداش؟ هي 31 sur 60. 31 sur 60. دونك لهنا 11 sur 60 تبقى لي بلس 20 sur 60 اللي هي 31 Ou 20 sur 60. تطلع 31 sur 60. 31 sur 60 sur معناتها 60. صحيح. واضح ولا مش واضح؟ باهي. توا واضح. باهي سي بون. هذه البروبا كونديسيونيل هو. تو باش نزيدو كيلكو زاستيوس ونمشيو لي باك. D'accord. باهي. توا فرضا جي قال لك مثلا عندنا اف وجي باهي وعندنا تي وفي وتي وفي باهي باش يعطينا مثلا دونك بي دو تي وباش يعطينا بي دو اف وباش يعطينا بي دو جي Ou P de V. و بي دو تي sachant P de V. P de T déjà non? نعم. d'accord. باهي. لا في بالي باش تطلع بي دو في الاخر. العدد باش نشوفوا كيف زاستيوس. معناتها البي دو تي تعرف. باهي. بي دو اف تعرفوا، العدد اللي عندك لهنا تعرفوا. بي دو جي تعرفوا. بي دو تي انتر جي تعرفوا. وباش نقول لك طلع لي تي انتر اف. سامحني تي ساشون اف. معناتها لهنا لي دوني يتقلبوا. انا شنو قلت نعرف؟
كنت نعرف الاف وكنت نعرف الجي وكنت نعرف التي ساشون اف والتي ساشون جي. وشنو طلعت؟ طلعت البي دو تي. توا فرضا عطاني البي دو تي وما عطانيش تي ساشون اف. دونك خلينا نحطوا العديد. ليو باهي. برك. دونك اف الرغبة نتاعنا دونك اف و جي. Donc 29 sur 60, 31 sur 60. « 29 sur 60, 31 sur 60. وعندنا T ça a changé. P de T. T ça a changé. Et 11 sur 31. P de T est 25 sur 60. Mais... Donc, attendez, il y a le P de T, 25 sur 60. Mais, معايا نور. Mais, وعطاني P de F اللي هي 29 sur 60. وعطاني P de G اللي هي 31 sur 60. ونحب نطلع التي ساشونجي. sur 60. باهي. دونك برك. احنا شنو نعرفوا؟ ديما شنو نجمو نعملو احنا شنو كنا نطلعوا نور؟ كنا نطلعوا بي دو تي. هذا ما نعرفوش هكا ولا كان هذا انكون بي دو تي. نعرفوا بي دو تي هو شنو؟ تي ساشون اف فوا بي دو اف يدعى عندنا دوني بلوس بي دو تي ساشون جي فوا بي دو جي يبدا عندنا دوني هكا ولا؟ نطلعوا نحن. وي. نطلعوا البي دو تي. توا البي دو تي نعرف البي دو تي هو قداش؟ هو 25 sur 60. بي دو تي اللي هو 25 sur 60. بي دو تي ساشون اف ما نعرفوش هو لانكونيو. بي دو اف نعرفه هو قداش؟ 29 sur 60. بي دو تي ساشون هو جي 29 sur 60. تي ساشون جي ما نعرفوش. لا الاف ساشون تي ما نعرفوش. هو ما نعرفوش. انكونيو. هذا ما نعرفوش وهذا نعرفه تي ساشون جي. Donc 11 sur 31 fois P de G اللي هو قداش؟ donc 31 sur 60. donc شكون اللي قاعد ما نعرفوش؟ هو البي دو تي ساشون اف. تي ساشون اف بلوتو. معناتها اش حبيت نقول لك لهنا بور كونكلور تطفني بالكتاب في لي زيكزارسيس. مثلا يبدا عندك البي دو تي انكونو يعطيك تي انتر اف وتي انتر جي. شنو تطلع بها؟ بي دو تي. ساعات يعطيك البي دو تي وتبدا عندك تي انتر اف وانت شنو تطلع؟ تي انتر جي. فهمتوا ولا يا نور؟ شو غزل ها باش نعمل لك بلان باش نخدموا به لي زيكزارسيس. احنا شنو نعرف؟ نعرفوا اللي بي دو مثلا اف هي شنو؟ بي دو اف انتر تي بلس بي دو اف انتر فولي هكا ولا؟
ساعات يبدا عندك هذا وهذا، وشنو باش تطلع؟ طلع ال F P de بي دو F اف. ساعات يعطيك كي عندك بي دو les deux اف intègres. والبي دو اف انترتي، وشنو باش تطلع؟ Le P de F intervient. البي دو اف انتر في. ساعات مثلا يعطيك بي دو اف انتر في والبي دو اف، وانت شنو باش تطلع؟ Le P de F inter-T. بي دو اف انتر تي. والبي دو اف انتر تي ايش تطلع منها؟ هي شنو هي بي دو اف انتر تي؟ هي اف بي دو اف ساشون تي فوا بي دو تي، هكا ولا؟ Mhm. دونك من البي Oui. دو اف انتر تي ايش تنجم تطلع؟ البي دو اف ساشون تي ولا البي دو تي؟ انت شنو عندك دوني؟ من البي دو اف انتر في شنو تنجم تطلع؟ هي بي دو اف ساشون في فوا بي دو في. Ou le P de V. تنجم تطلعهم منهم. معناتها هي الحكايه الكل في هذيا Mhm. الغولاسيون هذيا. يعطيك انكونو دو دوني وانت تطلع الانكونو الثالث، فهمتني ولا؟ Mhm. باش نبداو في ليزيكزارسيس، تو تزيد تفهمني بالقداش نحب نقصد. المهم تو فهمتني في النوسيون تاع الساشون والانترسيكسيون D'accord. وكيفاش تطلعوها. باهي نعملوا بوز تاع 5 مينوت اون روبرون. Oui. اوكي. هاي نبدأ نقراها. اكزرسيس 1. هاي باهي. Ok. Une caisse d'assurance maladie propose à ses affiliés une modalité d'hospitalisation M. باهي Les employés d'une entreprise sont tous affiliés à cette caisse d'assurance et on sait que le un tiers des employés choisissent la modalité M. شوي. Parmi les عندي employés qui ont شوي choisi la شوي شوي modalité هيك M, شوي 80%. شوي. Ouais, ouais. Un tiers des employés شو يعملوا؟ Choisissent la modalité M. choisissent ان. شو معناتها؟ Mhm. شو معناتها هذا؟ Euh, La probabilité de petit m هي شنو هي؟ هي 1 sur 3. نبداو 1 نخلص في sur 3. الدنيا بشوي بشوي. Mhm. هاي Ben, dit parmi les employés qui ont choisi la modalité M, هاي 80% sont atteints d'une maladie chronique. شنو هي Donc, اللي un البروبابيلتي tiers هذيك؟ هذوكم 80% منهم هذيك البروبابيلتي نتاع شنو؟ euh, 80% de un tiers. شنو معناتها؟ عاود لي الجمله. معناتها تبعني نوره. معناتها انت Euh, دخلت لهنا، اوصل فاش قاعد نكتب لك. mhm, دخلت للانتيير وخذيت منهم شنو؟ 80%. mhm. معناتها ما خذيتهمش من الكل، خذيتهم منين؟ من لو من انتيير. un tiers. وشكون هم الانتيير؟ الانتيير Mhm, هم اللي عاملين موداليتي ام. 80% من mhm. الانتيير شبيهم هذوك؟ عندهم une maladie chronique. معناتها هذيك شنو؟ لا بروبابيليتي نتاع اللي عندهم مالادي كرونيك ساشون اللي منين جبناهم؟ في un tiers. من اللي عندهم لا من un موداليتي، tiers اللي اختاروا الموداليتي من اللي اختاروا لا F. موداليتي ام. دونك 80% هي Mhm, 0.8. اهم جمله اهم كلمه في الجمله هذيك هي شنو هي؟ par parmi les employés parmi qui عينيهم ont choisi ont la choisi modalité M. M. معناتها انا عندي population Mhm, فيها M و M بار، هكا ولا؟ هاك 80% منين جبتها يا نور؟ mhm. جبتها من اللي عاملين الموداليتي ام اكا هو. شو معناتها؟ معناتها ساشون أي. الام. معناتها اللي عندهم دخلت في وسط الام هكا هو وشفت قداش من واحد عنده مالادي كرونيك. فهمتي ولا فهمتنيش؟ دونك بكلمه باغمي هذيك Mhm, نفهم اللي mhm, هذيك مالادي كرونيك ساشون اللي هما عندهم لا موداليتي ام. واضح؟ mhm. الجمله اللي بعد هاي واضح.
Donc, parmi les employés qui n'ont pas choisi la modalité M, شنو معناتها؟ 75% ستوب sont ستوب atteints ستوب d'une ستوب maladie ستوب chronique. ستوب ستوب فما ديكالاج بتاع وقتها ما يصيرش باغمي شنو توا؟ Parmi les employés qui n'ont pas choisi la modalité. معناتها وين على les دخلت 2 tiers لهنا؟ الآخرين اللي ما اختاروش دخلت M. للدو تيغ الاخرين بشنو قاعد تلون في بشنو لونتم دخلنا في الدو 2 تيغ tiers. الاخرين؟ بشويه نشوف طبع فيا ولا بشنو لونتم الدو تيغ الاخرين؟ بالأزرق. أي بالبلوسي بالأزرق. دخلت في وسطهم وشنو بالأزرق. شفت؟ 75% منهم اي عندهم une maladie chronique. دونك هذيك شنو هي؟ بي دو مالادي كرونيك ساشون شنو؟ sachant اللي ما اختاروش M. Donc M بار. ساشون ام بار هي قداش؟ 0.75 اي 0,75. باهي نكمل وين؟ On choisit un employé au hasard et on considère les événements suivants. باهي اون شوازي ان Événement امبلويي او M, هازار l'employé choisit la modalité M. شوي اون شوازي ان امبلويي او هازار هل انه من الام ولا من الام بار؟ Au hasard, مزوق خاطر ما قالناش من M ولا من M بار. تري بيان نور معناتها من لي زافيلي الكل تو ما عادش باش ندخل في الحمراء ولا في الزرقاء وين باش ندخل؟ في الاخضر معناتها في الكل ندخل في الخضراء كل شيء. تري بيان هاي باهي Donc, on a M, l'employé choisit la modalité M. سماها غون تيم ولا بيتي تيم؟ Grand M. غون تيم دونك هذا باش تولي بي دو سي ساشون غون تيم هذايا بي دو ام بار كبيره وهذايا بي دو غون تيم اي Allez, elle dit qu'à petit M normalement. L'événement اسمه M. اي ليفينمون بيتي تيم سماها غون تيم هكا ولا خليها بيتي تيم؟ دونك نسميها غون تيم En fait, الموداليتي اسمها petit M اما لا قال لك اللي يختار لومبلوي شوازي لا موديليتي ام هذاك نسميه غون تيم ليفينمون grand هذاك M. اي يتسمى غون تيم دونك شتولي لهنا مش تولي بي دو غون تيم فهمتي ولا؟ اي ما بعد عنا grand C, l'employé est atteint d'une maladie chronique. ما احنا ديجا مسمينها غون سي ما شو اسالني ايه؟ Donc, on a déterminé les probabilités suivantes. نو قبل ما يسالنا تراه اللغبه نتاعنا كيفاش باش يكون تراه باش يكون petit m و لا ما قلنا ليفينمون غون تيم عاد سميه غون تيم هو داكور دونك ام و ام بار اي ومن بعديك باش تكون سي بار تري بيان ولا لا تري بيان واللي باش نحطوا لهنا شنو هو وين حطيت نقطه بي دو سي ساشون ام تري بيان وعندي لهنا سي و سي بار دونك عطاني سي ساشون ام وعطاني ام وعطاني سي ساشون ام بار وعطاني ام بار على شنو باش يسالني زعما شي يحب يعرف
بس عطاني نعرفش استنى. اعطاني سي ساشون ام وام، هذه في هذه شو نطلع منها؟ باش نطلع منهم انتر. سي بار ساشون ام. لا لا، سي ساشون ام والام كي نضربهم في بعضهم باش نطلع منهم. ايش قلنا من بكري؟ طلع منهم باش نطلع منهم لا سي انتر ام. انتر. واعطاني سي ساشون ام بار والام بار، كي نضربهم في بعضهم باش نطلع منهم. سي انتر ام بار. سي انتر ام بار معناتها شنو عندي؟ عندي سي انتر ام بلس سي انتر ام بار. شنو هي تعطيني هذيك يا نور؟ يما عنده مالادي كرونيك والموداليتي ام، يما عنده مالادي كرونيك ومش في الموداليتي ام. شنو نعرف بها هذيك؟ وي نعرف بها قديش من واحد كرونيك. عنده مالادي كرونيك فيها من الكل. صحيتك. اللي خدمناه من بكري معناتها هذا نعرفه، هذا نعرفه، هذا نعرفه، هذا نعرفه. وشنو باش نطلع؟ باش نطلع البي 2 سي. سي. وباش يبدا يسالني سؤالات بشويه بشويه تو لين يوصلني للي انا نعرفه معناتها وين يحب يوصل. انا فاهم البروبابيليتي كونديسيونيل بالكدا وعندي نعرف البلان تاع ليكزارسيس. هاي ايش اسالني من الاول؟ Ben, قال لنا déterminer les probabilités suivantes P de M, هاي P de C sachant M ou P بي de 2 C ام sachant M قداش؟ bar. بي 2 ام قداش؟ هي 1 سور P de M باش تطلع هي سنة هي 1 tiers 1 sur 3. بي 2 سي ساشون ام هي شنو هي؟ ديجا كاتبينهم احنا في البرويون. هي ليه؟ ايه كاتبين هي هي 0.08 ايه 08. 0.8 plus 0.75 تطلع. ليه عاد ما نعملوش سي ساشون ام بلس سي ساشون ام بار. شو اسالني لهنا؟ عطاني سي ساشون ام اللي هي قداش؟ 0.8. ايه وعاد تسالني بعد سي ساشون ام بار اللي هي قداش؟ اللي هي 0.75. 0.75 اللي هما انا ديجا مخرجهم من الاول في البرويون تاعي. باهي ايه ايش قال لي بعد؟ construire un arbre pondéré décrivant cette situation. هاي اللي هو شنو؟ عندنا ام وام بار. اذا الام هي قداش؟ 1 M, sur M 3. bar, الام بار قداش؟ 2 tiers, 2 sur 3. اي بيان. عندي سي وسي بار وسي وسي بار. شنو نعرف انا؟ سي ساشون C'est ça. ام هي قداش؟ 0.8. من سي بار ساشون ام هي Aïe. 0,2. 0.2. ونعرف سي ساشون ام بار هي قداش؟ 0,75. دونك سي بار ساشون ام بار هي قداش؟ 0,25. 0.25. باهي بعد اش قال لي؟ Calculer la probabilité que cet employé ait choisi la modalité M et soit atteint d'une maladie chronique. Donc, باش نلقاو les effets sur la P نتاع M sachant C. باهي راه عاود اقرا لي الجمله نور. Calculer la probabilité
que cet employé ait choisi la modalité M et choisis la soit atteint d'une modalité. maladie chronique. Choisis. Donc, EET, mhm, soit atteint d'une maladie chronique. Je compte la في أول séance. intersection. Intersection. E est égal à intersection A. Donc, M inter C. Donc l'année, فسخ هذايا دقيقة بالله. Donc l'année P de C ولا M inter C. هي شنو هي P de M inter C؟ P de M inter C تطلع تطلع شو اسمها C sachant M fois M. Très bien. Fois P P de de M. C sachant M fois P de M. Voilà. اللي هي un tiers fois 0,8. Non, Un tiers fois... Oui. fois 0,8. اللي هي تعطينا 4 sur 15. باهي بعد شنو قال؟ Bah, dit que قالنا calculer la probabilité que cet employé n'ait pas choisi la modalité M et soit atteint d'une maladie chronique. Donc, M bar inter C. Très bien. اللي هي شنو هي؟ اللي هي C sachant M bar fois P de M bar. Très bien. اللي هي 0,75 0,75 fois 2 tiers. اللي هي صفار اللي هي un demi. هاي Mhm. ما عادش قال. Bah, dit que قالنا en déduire P de C. هاي Donc, P de C هي P de M inter C plus P de M bar inter C. Non? c'est ça. اللي هي يا اما كرونيك وعنده الموداليتي ام يا اما كرونيك وما عندوش الموداليتي ام. Oui. Donc اللي هي 4 sur 15 plus 1 2 1 demi. اللي هي Plus un demi. 8 sur 30 plus 2 fois 15 donc plus 2 sur 30. هكا اللي هي اللي عنده 2 fois 15 1 fois 15 plus 15 sur 30 اللي هي 23 sur 30. هاي 23 sur 30. 23 sur 30. B. Ouais. Donc, base قالنا soit l'événement E, employé choisit la modalité M, sachant qu'il est atteint d'une maladie chronique. Montrer que P de E est égal à 8 sur 23. هاي هذه واحدة باش تجاوبني عليها. ليفينمون او هو شنو؟ تراه B. تبع معايا Donc, هذه باش هو modalité M, sachant qu'il est atteint d'une maladie chronique. Donc, M sur C, M sachant C. هو مالادي كرونيك ساشون سي. احنا شكون نعرفوا نور؟ كنا نعرفوا سي ساشون. ليه عادة M sachant C. اي توا نحن يحب نعرفوا C يعرف sachant ام M. ساشون سي. هاي طلعي لي واحدة كده باهي. ولا؟ Donc, باش نعملو donc باش نعملو P de E باش تطلع P de هي P de M sachant C. Donc
P de M sachant C تطلع déjà نقلب باللاغ نخدمو باللاغ باهي نسال شنو نمشي معاك هاي أه، باش تقول باش تقلب العرب باش شنو باش ترد على العرب باش ترد عندك سي وسي باش بار تولي هكا سي بار باهي السي هي 23 sur 30 أي السي بار هي قداش 7 sur 30 ولما أي سي عندك بار ام هي 7 sur sachant 30 سي ام بار sachant سي ام sachant سي بار وام بار sachant سي بار انت تحب تعرف هيك مهم. هاي أي هي شكون هي باهي دونك هذيك هي M sachant C اللي راح نتعرف هاي عليها هاي كي تفهم هذايا سي سكرنا البروبا كونديسيونيل ام ساشون سي هي شكوني شو نور تسمع فيا ولا ايه؟ أي باهي ها باش نكتب بالاحمر ها نور هذه في هذه هي شكون هي M inter C وام انترسي عنا ولا اللي ما هي عندنا عنا اللي هي 4 sur 15 اللي هي هذي أي 4 sur 15 دونك وانت تعرف باهي 23 sur 30 آه ولا؟ دونك شو تولي ام ساشون سي شا ام ساشون سي شو تولي انا كي نعمل هذا في هذا تولي بي دو ام sachant C fois P de C نعرفها اللي هي قداش هي P de M انتر C هكا ولا معناتها P de M sachant C هي شنو أها هي P de M inter C sur P de C Très bien voilà دونك لهنا الاربل هذيا اللي مشينا لها جست باش فهمنا بها اما زيد باش نصورها خاطر انا لهنا تتذكرش القاعده اللي عطيتها لك من بكري دونك مهم. P de A انتر B هي شنو مش قلنا هي P de A sachant B fois P de B أي من بي دو A sachant B هي شنو هي بي دو A انتر B P de على A sachant B تطلع بي دو على B P de B و بي دو B sachant A هي شنو هي بي دو A انتر B على البي دو sur A P de A معناتها لهنا P عندي de A كونديسيون oui. عندي كونديسيون B نقسم على البي دو B عندي كونديسيون A نقسم على البي دو A مهم. نور oui باهي دونك لهنا فهمنا ولا فهمتي ولا فهمتنيش
ديريكتومون من غير ما نعمل الارجو. أيوه بي دو ام ساشون سي هي شنو هي بي دو ام انتر سي، وعلى شنو باش نقسم؟ على البي دو سي. باش دونك ام نقسمو انتر على سي، P2C. ام انتر سي قداش لقيتها؟ 4 sur 15 sur هي 8 sur PDC هي 30. قداش؟ bon 23 معناها sur كي نديرو 30. فيها اللي هي 23 sur 30. Donc 4 sur 15 fois 30 sur 23. Donc 30 ou 15 تبقى لي 2. 2 fois 4 8. 8 sur 23. صحيحة ولا غلط؟ صحيحة. 8 sur 23. واضح ولا مش واضح؟ واضحة. هاي نمشيو لl'exercice 2. هاي باهي le premier exercice d'un examen est un QCM formé de 4 questions indépendantes. هاي Allez, ça n'a l'air. اش فيه؟ Allez, تابع l'exercice هذيك. ليه في بالي جوغ يحكي لنا على l'exercice بالفصل. باهي le premier exercice d'un هذا examen est خليه un خليه QCM خليه formé de 4 questions indépendantes. هذا ما تعملوش، ما نعملوش توا. باش نمشي للباك تكنيك 2013. باهي هاي d'accord. هاي ننطلقوا على باهي باك. donc on a les résultats du bac dans un établissement public de naissance. 60% des candidats sont admis. Parmi les candidats, 80% ont une moyenne annuelle supérieure ou égale à 10 sur 20. هاي Donc, mais باش نكتب في المليون. هاي 60%. هاي Donc, من 60 معناتها عندنا شنو اللي ادمي؟ 60% اللي هما A admis A. Donc, sachant A. Donc, نحطو M ام به une خلينا ام. moyenne annuelle supérieure à 10. هاي كده ام ساشون ا هي قداش؟ Donc, M sur A est égal à 0,8. M sachant A est égal à 0,8. لا هاي Ben, parmi les candidats non admis, donc school Haber, sachant Haber, euh, 70% ont une moyenne annuelle supérieure ou égale à 10. Donc, M sachant Haber est égal à 0,7. Très bien. Hein? Ben, on interroge au hasard un candidat du baccalauréat de cet établissement et on désigne A et M les événements suivants. Ben, donc, A, le candidat interrogé est admis au bac. M, la moyenne annuelle du candidat interrogé est supérieure ou égale à 10. Ouais. Ben, déjà, donc, déterminer P de A bar. Donc, le P est non admis. نور P de M, sachant. نور Oui, oui, انت عامك الاول ولا عامك الثاني؟ oui. قلت لك عامك الاول ولا عامك الثاني؟ عامي الأول. طيب عامي الأول متاع الباك. معليش تبارك الله ذكية هذا كله ما قريتش في وسط العام. بخل. بالحق بالحق. ليه en fait أنا genre كلي هو إذا نعمل إيفور باش نفهم المات نفهمه، ما أنا بخلية ما نخدمش ليزيرسيس وما راجعش وكل شيء. ديكو يفوتني برشا البروغرام ونولي ماني فاهمة شيء. ما فيت genre نكبتي في المات. والغلا عليك بصراحة. هاي نخدموا على الكنز ان شاء الله. إن شاء الله. هاي B. Donc, P de A bar, P de M sachant A ou P de M sachant A bar. هاي B. B. Donc, P de A bar.
Donc باش نعملو P de M M inter لحظة برك خلينا نعمل. باش نلقاو P de A bar عنا P de A نحنا باهي دونك P de A bar باش تقعد الباقي دونك عنا P de A هي 60% au lieu de 0,6 donc P de A bar هي 0,4 واصلة باهي P de M sur A P de M sachant A plutôt donc باش تكون P de باهي P de M sachant A باش تكون P de A inter M sur P de A باهي A inter M هي لا لحظة ليه استنى لحظة لا عنا P de M de ça اسمها شوفي باش نكتب لك M ولا sachant A déjà شوفي باش نكتب لك ولا اي اي خاطر قلت لي نكتب على البرويان قاعدة عنا P de M sachant A نحن déjà اللي هي 0,8 هاي باهي و P de M sachant A bar عنا زاد اللي هي 0,7 donc voilà c'est bon donc الكيستيون الاولانيين بريليمينير مش باش يعطيك حاجه صعيبه نتاع التفلسيف شوفك فهمت الدوني نتاعك اللي حطيت في البليون ولا واصل هاي باهي donc توا قالنا justifier que P de M bar sachant A est égal à 1 demi باهي نحن هذيك عنا كان صدقني ربي كان عينيا مش غالطين 1 sur 5 مش 1 demi كان مانيش غلطه 1 cinquième اي 1 sur هاي 5 باهي donc عنا P de M bar sur A باهي نحن عنا M bar sur A معناها باش تكون ال P de P de A moins P de M sachant A علاش بي دو ا مو بي دو نلقاو ام بها normalement P M bar sachant انت دخلت في وسط لي زادني اللي نشروا لقيت اللي عندهم موين اكثر من 10 80% اي من الاخرين شكونهم الآخرين اللي هما أدمي عندهم موين أقل من 10 اللي عندهم موين اقل من 10 في وسط شكون في وسط الأدمي اللي هما معناتها 20% معناتها كي انت عندك اذا كان الام ساشون هي 0.8 الام باغ ساشون هي قداش
0,2. 0,2. شو عملنا لهنا؟ عملنا 1 moins Oui, un cinquième. 0,8. Moins 0,8. Oui. فهمتني ولا إيه؟ لهنا Ah oui. عندك تنس وفولي، عندك لهنا لي غارسون مثلا 200 غارسون. إذا كان 20 على 200 هي شنية؟ هي اللي يلعبوا تنس ساشون شنو؟ 20 على 200 هي ساشون اللي هما ولاد. ساشون اللي هو ولاد. من اللي يلعبوا فولي ساشون اللي هما ولاد قداش؟ باش تطلع التوتال اللي هي تطلع 180. 180. معناتها لهنا التوتال إلا معناها صحيتك، معناتها لهنا بي دو ام ساشون ا بار هي شنية؟ هي التوتال اللي هو 1 موان بي دو ام. هو شنو طلبك الساعة؟ اي بي دو ام ساشون بي دو ام بار ساشون ا عاد. آه... مهم. اللي لقينا 0,2 و هي 0,2 1 un موان بي دو cinquième. ام ساشون ا اللي هي 1 موان 0,8 اللي هي 0,2 اللي هي 1 sur 5. اللي هي 0,2 اللي هي un cinquième. Ouais. Ben. Construire l'arbre pondéré décrivant cette situation. Ouais. كيفاش باش تقسمها الأرض؟ باهي نقسموها على أدمي و non أدمي donc A و A bar. Ouais. ومن فيها بعديك باش الأ. يتقسموا على M و M bar فيها الأ. الموين اللي فوق الأ اش فيها؟ باهي ال A عندنا 0,6 اللي هما الأدمي. ال A كيفاش ال A تتقسم على فوالا 0,6 اللي هما أدمي وال A bar اللي هما 0,4 non أدمي. بعديك تمشي M و M bar في الأولى. دونك في الأولى عنا M هي 0,8 M sachant A 0,8 و M bar sachant A 0,2. Ouais. باهي وعنا M sachant A bar هي 0,7 دونك M bar sachant sachant A bar تطلع 0,3. باهي. شقالك من بعد؟ باهي calculer la probabilité d'un candidat interrogé soit admis et que sa moyenne annuelle soit inférieure à 10 sur 20. Ouais. Donc باش يكون ماكا 0,2 اللي حكينا عليه M bar sachant A. إنها ديجا لقيناها اللي هي 0,2. non allez ليها يديك 0,2 كي يبدا في 60%. أما هنا قاعدين نشوفوا من 100% اللي هما لي زيليف الكل شنو البروبابيليتي انه واحد يكون ادمي الموين نتاعو تحت 10. ريتك كتبت لك ولا إيه؟ شنو استنى يا نور اقرا جمله بالكدا شنو قال لك؟ calculer la probabilité que
Quand candidat Calculer la interrogé fois probabilité d'un admis candidat interrogé et sa moyenne annuelle inférieure à 10. 0,2 تطلع أنا et سبيها لا إيه أوه يا ربي إيه donc de l'intersection باهي sa moyenne annuelle, donc A inter donc A inter M bar A inter M bar. فهمتي يا نور ولا ما فهمتيش؟ أي أي أنا باش مسكينة انتبهتي إيه نعتبرها عادي ساعة قبل شق الفطر، أغلاط نتاع قلة التركيز، نتصور. أي دونك شي يحب لهنا ان بار انتر باهي ا اها هي شنو باهي هي؟ ضغط انت تعبت من الصيام. اللي هي P de M inter A sur P de A لا و... الانتر كيفاش الانتر؟ لا الانتر لا لا نضربوا هذا في هذا يعطينا الانترسيكسيون، نضربوا أها. هذا في هذا يعطينا الانترسيكسيون، نضربوا أيوه هذا في هذا يعطينا الانترسيكسيون، نضربوا هذا في هذا يعطينا الانترسيكسيون. دونك منها زوز اقسام باش تاخذها، ان بار انتر ا، دونك الA والان بار. أها. هاي باهي باش تطلع آه، P de A استنى لحظة P de euh, P de M bar sachant صحيح. A تعبت sur P de A فوا عاد قلنا نضربوا باش نلقى الانترسيكسيون هذا باهي donc هذا fois P de A fois P de A وبدا قلت لك تعبت نورة. مهم. ها لا جست عندي برشا ما خدمتش سيمات دونك اللي برشا أفكار قاعدة تدور توا دونك اللي لا خاطر من الاول ما نفس دونك ان بار ساشون 1 فوا بي دو ا اللي هي 0,2 فوا 0,6 اللي هي 0,12. هاي ايش قال لي بعد؟ دوس montrer que P de M est égal à 0,76 هاي باش نذكرك هذايا باش نطلع البي دو ام. مهم. هاي شنو هي البي دو ام؟ P de M هي نرجع للاكزومبل نتاعي، غارسون وفي باش تكون تنس وفولي، تنس وفولي، شكون البي تنس دو وفولي ام؟ اي دونك اللي دونك اللي باش يكونوا غارسون يلعبوا تنس وفي يلعبوا تنس زوج تي يكملوا انتر بعضهم جي بلس تي انتر اف. لان بي دو ام هي شكون بي دو ام؟ انتر اف M P de M inter A ou P de M inter A bar اه حيتك اللي هي اللي هي زيرو بمعنى ديجا
استنى باهي لحظة بركة P inter A P de M inter A هي P de M sachant A fois P de A plus P de M sachant A bar fois P de A استنى شنو خليه fois يطلع؟ P de A bar شنو خليه يطلع؟ P de M P de M بي دو ام به ولهنا شنو اسالني في الكيستيون الاولى؟ دقيقه بالله. Donc, أنا construire d'intérêt, calculer la probabilité qu'un candidat interrogé soit admis, donc P de A, et que sa moyenne annuelle soit inférieure à 0,10. Donc, admis inter M bar, là, هذه A, أي admis inter M bar صحيحة M هذه. bar هي شنو هي M bar sachant A fois P de A, أي توا واش نحب؟ نحب P de M هي شنو P de M توا نفرق عليها هي؟ هي P de M sachant A fois P de A plus plus P de M sachant A bar fois P de A bar P de M sachant A bar fois P de A bar. معناتها ما لازمنيش نعمل كونفيزيون مع هذه مع ال A inter M bar. أي هاي اش تعطيني 0,8 fois 0,6 باهي plus plus عندنا دي كان عمال فوق أنا 0 ليه هذا اسم 0,7 عادة fois 0,6 أي 0,7 fois الأولى 0,4 أي وبعد نحطش هيك 0,7 وهي ليه جست ما قلتش 0,7 حسبتها بلوس اللي كنا عارفة دونك تعطينا 0,48 بلس باهي 0,28 دونك يطلع اللي هي 0,66 هاي بعد اش قال لك اي باهي بعديك قالنا calculer la probabilité qu'un candidat interrogé soit admis, sachant qu'il a obtenu une moyenne annuelle supérieure ou égale à 10. Donc, A, sachant M. هاي هي شنو هي؟ باهي A, sachant M, هي لحظة بركة بكي كشفية كنا نخدمو فيها باهي عندي في مخي جست لحظة بركة هاي في عقلك وينك؟ باهي أي donc باش تطلع P de A sachant M لا divisé par P de A c'est à P de A inter M ولهنا sachant M donc نقسم على P de M هذه لا فورمول شنو تقول؟ أي احنا مش نعرفوا اللي بي دو ا ساشون ام فوا بي دو ام هي بي دو ا انتر ام
معناتها بي دو ا ساشون ام هي بي دو ا انتر ام على بي دو ام. دونك اللي هي بي دو ا انتر ام اللي هي انتر ام 0.48 0 سنة 0,48 sur 0,67. 0.76. دونك 0.48 هذوما يا نور راهم دي باك قاعدين نخدموا فيهم راه يا نور. Mhm. هذوما دي باك قلت لك قاعدين نخدموا فيهم. أي باش تفهم معناتها قوة الأستاذ نتاعك. السيونس الأولى بدينا نخدموا في دي باك. باهي نمشيو للإكزرسيس. دونك هذيك باش تخليو فيه الكيستيون الأخرانية مازلنا ما لقيناهاش. d'accord. Ben. باهي ونمشيو للإكزرسيس. Je suis bac 14. شنو un problème survenu lors du chargement de cette page. طبعا لازمني نعاود نتيليشارجيه دقيقة. نور نور Oui, باهي l'exercice اللي oui, بعد oui. نور Ben, bac 2014. باك 2014 باش نعطيك فيه 15 مينوت ونصلحوه مع بعضنا. Ben. باهي الكيستيون هذه j'ai confiance en toi راك باش تخدموا صحيح. اوكي Ok. لا أنا ما بديت لقيتهاش فاز. دونك شنو عندنا هنا 81% des machines n'ont aucun défaut. معناتها لا عندهم او ولا عندهم ان. هكا ولا؟ Mhm. 10% des machines عندهم défaut او. صحيح ولا؟ Mhm. Parmi les machines ayant un défaut électrique. Donc, il est sachant E. شنو عندنا 30% ne présentent pas de défaut mécanique. معناتها M بار. نعاود معايا نور ولا؟ Mhm. نور معايا ولا مش معايا؟ Oui, oui, monsieur. باهي معك. 81% des machines n'ont aucun défaut. شو معناتها بالعربي؟ لا عندهم E et معناها ما أي عندهمش A. إيه دونك هذيك شنو معناها m bar inter e bar m bar inter e bar est égal à 0,81. est égal à 0,81. باهي 10% ont un défaut électrique. Ouais. هذيك شنو Euh, P de E bar est égal à 0,1. ont un défaut électrique. عندهم un défaut électrique. P de E est égal à 0,1. Est égal à 0,1. باهي توا Mhm. parmi شكون؟
les machines ayant un défaut électrique. Donc, il dit que sachant, شكون E, Sachant E, شنو عندنا 30% معناتها 0,3 معدهم mhm, ne 3 présente pas de défaut mécanique معناتها M bar. M bar. فهمتي ولا؟ أي Donc P de E هي قداش؟ اسألني عليها. P de E 0,1 0,1 أي من بعد قال لي P de E bar inter M bar 0,81 0,81. Mais on déduire P de M bar sachant E bar. شنو هي M bar sachant E bar؟ القاعدة شو تقول P de M bar sachant E bar؟ أعطيني الفورمول نور. P de M bar sachant بتقول هي شنو؟ ب هي P P de M bar P de M bar inter E bar على شنو؟ sur P de E bar. Sur P de E bar. على الكونديسيون. عندك شي P de E bar inter M bar Mhm. هي قداش؟ أي اللي هي 0,81 وعندك شي P de E bar sur تولي هي عكس P de E donc تطلع 0 مش عكسها plutôt هي الغاست نتاع اسمها donc 0,9 0,81 sur 0,9 هي 0,9. Et on a répondu à la question. شقاني بعد؟ Mhm. بعديك قال لي recopier et compléter l'arbre pondéré ci-dessous associé à cette situation. Oui. Donc على E ou E bar 0,1 ال E و 0,9 ال E bar بعديك عنا M sachant E تطلع 0,7 و M bar sachant E هي محطوطة déjà 0,3 بعديك عنا M sachant E bar تطلع 0,1 و M bar sachant E bar تطلع 0,9 Oui. شقاني بعد؟ montrer que P de M est égal à 0,7 شنو هي بي دو ام؟ بالله لا تغلط لي فيها هذه باش نكملوا بهذه راهو حط الانرجي اللي عندك الكل. بي دو ام هي شنو هي؟ ok ما تخليني نشق فطري فرحان. هي P de M اي P de M هي P de P de M sachant E bar fois P de E bar plus P de M sachant E fois P de E. اللي هي ايش حبيت تقول انت من الاول؟ هي ام انتر او اللي هي بلس بي دو ام انتر او. inter E. معناتها من القطايع اللي عندك الكل يا اما يكون عندها ديفو ميكانيك وديفو الكتريك
والا يكون عندها ديفو ميكانيك وما عندهاش ديفو الكتريك. دونك اللي هي بي دو ام ساشون او بار فوا بي دو او بار بلس بي دو ام ساشون او فوا بي دو او اللي هي 0,1 فوا 0,3 هكا ولا بلس 0,7 اي فوا 0,1. دونك هذايا 0,03 بلس 0,07 قداش نلقاوها هنا؟ 0,1 هو قداش قال لك ولا 0,16 0,16 دونك عندنا غلطة كيلكو بار 0,16 قالنا اي. دونك ام 0,7 هذايا ام بار ساشون ممكن الغلطة في هي ام بار ساشون او استنى ام بار ساشون او بار هي 0,9 وهذايا 0,1 دونك بي دو ام هي بي دو ام انتر او بار اللي هي 0,1 فوا 0,3 بلس بي دو ام ساشون او فوا بي دو او اللي هي 0,7 استنى عاد 10% عندهم دونك هذه 0,9 هذه هكا 0,9 0,1 فوا 0,9 0,9 اي. سي بون تولي اي تولي 0,09 تولي تطلع 0,16 دونك 0,09 بلس دونك تيجال 0,6 واضح ولا؟ باهي اش قال لك بعد؟ اي soit P la probabilité d'une machine présente au moins qu'une machine présente au moins un des deux défauts. Un des deux défauts. معناها probabilité نتاع الماشين اللي عندها لازم الماشين تكون عندها يا اما بروبليم الكتريك يا اما بروبليم ميكانيك يا اما زوس. باهي باش نرجعوا للدرس نتاع السنه الخامسه ابتدائي. وقلنا مونطري كو بي ايت ايغال ا 0. باش نرجعوا للدرس نتاع السنه الخامسه ابتدائي. راني جايك دقيقه. باهي نور شو عندي المجموعه ا فيها العناصر هذوما وعندي المجموعه ب فيها العناصر هذوما. باهي انهم العناصر اللي ينتميوا لأ والبي. ثلاثة اللي في الوسط هذوكم. دونك كاردينال دو أ انتر بي هما ثلاثة. باهي انهم العناصر اللي ينتميوا يا اما للأ يا اما للبي. كي تولي اونيون كلهم. لا سنة كلهم اي اونيون كلهم يوليو. باهي لهنا لازم تفي اتونسيون. اش باش نقولوا واحد كاردينال دو ا اللي هما شكون هم الكاردينال دو ا هذوما اللي باش نعملهم بالاخضر هذوما موجودين في ا هكا ولا اللي هما قداش 4 6 اللي هما 7 هكا ولا 7 بلس كاردينال دو بي اي اللي هما شكون اللي بالازرق اللي هما 5 هما الزرق اي هما 5 يطلعوا 12. باهي يطلعوا 12 هكا ولا ترى نحسبوهم هما قداش 1 2 3 4 6 7 8 9 هم 9 كهوش بهم طلعوا 12. خاطر عنا 3 اون كومان بزيد بعضهم. خاطر 3 اون كومان 3 هذوما حسبناهم مرتين زيناهم بالاخضر وزيناهم بالازرق معناتها حسبناهم مع الأ وحسبناهم مع شكون؟
مع البي تحسبوا مرتين هذوما ثلاثه. مع دونك البي. شنو القاعده؟ مم. كاردينال دو ا بلس كاردينال دو أي موان باش نولي حسبتهم مره بركه كاردينال دو ا انتر بي باش ما نحسبهمش مرتين. دونك موان 3. انتر بي. أي Donc 7 plus 5, 9, ou 12, 9, 12 moins 9 est égal, 12 moins 3 est égal à 9. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ oui. دونك حتى في البروبابيليتي لا probabilité أي A union B هي شنو هي؟ La probabilité de A plus la probabilité de B moins la probabilité de A moins la probabilité de A inter B. inter B. Donc واش طلب Inter B. مني؟ يا اما électrique أي اما ميكانيك. دونك هي يا اما تكون probabilité نتاع او والا البروبابيليتي يا نتاع إما زو. ان معناتها ميكانيك موان شنو هو بي دو او انتر ام. فهمتي ولا فهمتيش؟ أي بون قال لي يا اما عندهم ديفو الكتريك يا اما عندهم ديفو ميكانيك. هي probability نتاع الكتريك بلس probability نتاع الميكانيك ونطرح منهم الانترسيكسيون تاعهم هكا ولا؟ مهم. بي دو او قداش لقيتها؟ هي 0.1. قداش عطاها لي؟ هي 0.1. بي دو ام قداش لقيتها؟ 0.16. والانترسيكسيون ما بيناتهم قداش لقيتها؟ 6 الانترسيكسيون قداش؟ أه... هي ما 0.07. مانيش انترسيكسيون بيناتهم ظهر لي. عملنا او انتر ام باش حسبنا الام مش عملنا او انتر ام بلس او بار انتر ام. دونك اللي هي 0.1 فوا 0.07 فوا 0.7 أي اللي هي 0.07. دونك 0.26 moins 0.07 اللي هي 0.19. قال لك هي 0,21 ولا 1,19 قداش قال لك مونطري اللي هي قال قداش 0,19 أي 0.19 معناتها خدمتنا شبيها قال مونطري لي 0,19 ولقيناها خدمتنا صحيح 0.19. اوكي 19 أي باهي. مهم.